طائر الكاسواري يصنف كأخطر أنواع الطيور في العالم، فهو الطائر الوحيد القادر على قتل الإنسان بضربة واحدة، لا يهاب الوحوش، يقتل الكلاب، ويكسر الزجاج. تضع الأنثى بيضها ثم ترحل، ليقوم الذكر بحضانته 9 أشهر وتربية الصغار وحده، ربما لهذا السبب قاس وخطير. هو ثاني أثقل طائر بعد النعامة، ضخم ولا يطير رغم أن غذاءه الأساسي الفاكهة، لكن احذر، فالاقتراب منه يعني ركلة قد تكسر عظامك، أو نقرة كطعنة خنجر. هذا الطائر جميل المظهر لكنه وحش حقيقي.